يا رب يا الله إننا نستودعك بلدنا يا الله، يا رب إنك تحمينا وتكفينا شر هالوباء يا الله. اللهم ارفع عنا الوباء يا رب العالمين، يا رب إنك ترحمنا فرحمتك ما لنا حيلة يا الله. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم إني استودعتك بلادي وأهلها، كبارها وصغارها، رجالها ونساءها، شبابها وبناتها، أرضها وسماءها، فاحفظها رب من الأمراض والأوبئة، وارفع البلاء بحولك وقوتك، فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا